هل الرؤية واضحة في التقاطع هاد؟ لا. معناته شو بعمل؟ بخفف، بخفف كمان كتير. خففنا؟ لا. تمام، بطلع منيح في التقاطع، ما في حدا، بكمل طريقي. طبعا.